السلام عليكم. Bon، رانا في décarrochine، نشوفوا الترقيم جماعه. Bon، à gauche، تدخل à gauche، رقم 1، رقم 2، نروح الجهة اللي من هنا، رقم 3، رقم 4. صح، نطلعوا دوكا في الدرج. نروحو toujours من الدخلة، هما دارو تاع الغاز، الماء، étage هنايا. Bon، هذه رقم 5. السلام عليكم، ربي يعاونكم. هذه 6. هذه 7، وهذه 8. Toujours البيبان يترقموا على حساب الدخلة. ها هي صح.